عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيده ان شاء الله يا ربي. نرحب كامل بالمشتركين اللي التحقوا مؤخرا للقناه، ان شاء الله يا ربي يعجبهم المحتوى. نقول لكم نورتوني وشرفتوا القناه بالتفاعل تاعكم، واللي مازال ما اشتركش في القناه يشترك بالضغط على الزر الاحمر اللي هو زر الاشتراك، وفعلوا زر الجرس باه يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. مرحبا بكم مره ثانيه، ونشكر المشتركين القدم التوعي الاوفياء. نقول لكم بارك الله فيكم على التفاعل الدائم. اذا اليوم جبت لكم حساء تاع الكابويا. هاد الكابويا او القرع اللي بزاف يحقروه، لكن الفوائد الصحيه تاعو كثيره. اذا ما عليكم خاصه في فصل الشتاء اللي تكثر فيه الامراض، لهنا تدخلوه. يعني دائما تدخلوا الكابويا في الاكل تاعكم، يعني بعلم او بدون علم اهل البيت اللي بزاف ما يحبوش ياكلوا الكابويا. لكن حنايا نساء نعرفوا كيفاه ندخلوها في العدس واللوبيا في الطعام وكامل في الحريره وكامل بدون علمهم، هكا تحصلوا على اكل صحي. ننصحكم بها، راهي كانت من الخضروات المفضله عند الرسول عليه افضل الصلاه والسلام عليكم بهذه القرعه المفيده جدا. اذا لهنا نبداو على بركه الله. بسم الله. نحتاج الى كابويا، من الاحسن تكون حمراء بزاف وطيبه الله. كما راكم تشوفوا، بعد ما قطعت كميه مليحه قشرتها وغسلتها، ووجدت معاها 2 حبات بطاطا وحبه بصل كبيره، عندي حبه بسباس، زروديه و2 حبات كورجيت، ولفت ايضا راهي مليحه بالبزاف للصحه. يعني ديروا الخضار اللي عندكم. كما راكم تشوفوا نرميو كل شيء بارد في بارد، يعني كل حاجه. انا كثرت كميه تاع الكابويا كما راكم تشوفوا، راهي مليحه بزاف لفقر الدم ولا حتى للامساك، وحتى اللي يحب يدير ريجيم. التوابل عندي لهنايا فلفل اسود، فلفل حار، كمون، عندي زعفران، ملح وسنينه ثوم. ضروري الثوم في هذه الاكله، هي تجي حاره بصح اللي عندها ذراري تقدروا ما ديروش الحار في الاول، بصح كي طيب يعني اقسموها وديروا الحار باش تنحي لكم هكايا البروده اللي راهي في العظام. اللي عندها زيت زيتون تستعمل زيت زيتون احسن، انا ما عنديش زيت زيتون. وكما راكم تشوفوا درت الماء بارد، يعني كل حاجه بارده حتى تتغطى هذيك الخضره، وحطوها فوق النار حوالي 30 دقيقه. كي طيب ندحيوها، يعني اسهل منها ما كاش، وتوالم بزاف للدراري صغار خاصه اقل من عام، لكن بدون حار. كيما راكم تشوفوا بعد ما طابت راهي ليكم راهي واجده الله. لهنا لازم نميكسيها بالبغا ميكسور، واللي ما عندهاش تستعمل الاله اليدويه. وننصحكم ما كان لا تقولوا لولادكم ولا لرجالتكم ولا الاباء باللي كاين الكابويا، قولوا لهم حريره ولا بويون تاع الخضره. ولا هنا واذا جاتكم خاثره بالبزاف زيدوا الماء يكون سخون ماشي بارد حتى تتحصلوا، اما بتحصلوا على يعني بويون سائل. لهنا اللي عندها دراري صغار اللي بيبي، يعني حتى 7 شهور 8 شهور تقدروا تمدهم، حتى اللي عندهم 5 شهور تمدوا لهم نورمال. انا ولادي وكلتها لهم هما صغار 5 شهور، يعني ما ديروا لهمش التوابل، ديروها لهم عفوا وحدها. كما راكم تشوفوا راني زدت شويه تاع الماء ونخلط ونرجعها فوق النار شويه ونحيها. واللي حبت تضيف لها جبن ولا باش ياكلوها ولادها ولا تضيف لها، اصلا راهي بنينه بالبزاف ما تبانش خلاص كابويا. واللي يحبها ثقيله يخليها ثقيله، واللي يحبها خفيفه يخليها خفيفه. راهي جد صحيه نوصيكم، يعني كثروا من الكابويا راهي مليحه بالبزاف خاصه للامراض الشتويه، راهي بزاف. ولازم تاكلوا الاكل الصحي هكا باه تكافحوا يعني هذه الامراض تاع هذا الزمان اللي كثروا فيها. كما راكم تشوفوا الحساء تاعنا راهو بزاف بنين وشاهي، يعني تقدروا تضيفوا كتزيين كريم فخاش ولا جبن سائل من الفوق هكا ديكور، وانتم والمخيله تاعكم. نقول لكم تهلاو في روحتكم، والى الملتقى ان شاء الله، وبصحتكم وبصحتنا. باي.